بسم الله الرحمن الرحيم. المحاضرة 23 من سلسلة أعطال محرك الديزل، والمحاضرة بعنوان أسباب الدخان الأسود للمحرك من الناحية الميكانيكية. Cause of engine black smoke for mechanical issue. الدخان الأسود. تم التركيز على أسباب الدخان الأسود الصادر من المحرك في محاضرة سابقة من ناحية نظام الوقود الفول سيستم. أما هذه المحاضرة فسوف نركز على أسباب حدوث الدخان الأسود بلاك سموك من الناحية الميكانيكية ميكانيكال إيشو. عندما يخرج من أنبوب العادم دخان أسود يعني شيئا واحدا، أن الوقود محترق جزئيا، لأن من المعتاد أن يحرق محرك الديزل كل الوقود وينتج عنه الماء الووتر وثاني أكسيد الكربون CO2. ويشير الدخان الأسود إلى أن شيئا ما يتسبب في احتراق الوقود جزئيا، وينتج الدخان الأسود بسبب نسبة عالية جدا من الوقود إلى الهواء. Black smoke is caused by a very rich fuel to air ratio. الدخان الأسود. الأسباب: أولا انسداد فلتر الهواء blocked air filter، لأن وقود الديزل ليس سوى جزء من الخليط في عملية الاحتراق. علينا أن نلقي نظرة على العنصر الآخر الهواء. إذا لم يكن هناك ما يكفي من الهواء الذي يمر إلى المحرك فسيكون الخليط غنيا جدا بالوقود rich fuel to air ratio. لذلك يجب فحص فلتر الهواء، نظافته أو استبداله إذا كان متسخا حتى يؤدي إلى دخول هواء كافي إلى المحرك لإحداث الاحتراق الكامل. يوجد عدة أنواع من الفلتر الهواء. النوع الأول فلتر الهواء الجاف dry type، أما النوع الثاني يسمى فلتر حمام الزيت للأويل باس. الفيديو الذي أمامنا يبين خطوات نظافة فلتر الهواء الجاف الدراي اير تايب. Air cleaner dry type. Open the steel clamps given on cleaner body. Remove dust bowl. Take out paper element. Take care that dust is not spill inside air intake. Take out safety cartridge. Clean the paper element by blowing compressed air from inside to outside. Ensure no damage to the paper element. Check paper element for any crack or hole by putting an electric bulb inside the element and check from outside. If found damage, change it by new one. If safety cartridge is very dirty, then replace it by new one. Do not clean and reuse the safety cartridge. Remove the rubber dust unloader. Clean it and refit it. Assemble the safety cartridge, followed by the paper element on air cleaner body. Assemble the bowl on body and ensure dust unloader is towards down. Put the clamps back.
Press reset button on service indicator. والفيديو الثاني الذي أمامنا يبين طريقة أخرى لخطوات نظافة فلتر الهواء الجاف الدراي اير تايب. وهذا الفيديو يبين خطوات نظافة فلتر الهواء بحمام الزيت الأويل باث تايب. Air cleaner oil bath type. Loosen the clamp. Remove oil bowl and lower wire mesh. Remove rubber ring. Remove the upper wire mesh and paper element. Remove dirty oil from the oil bowl. Clean the bowl and also the lower wire mesh element with diesel. If upper wire mesh is found dirty and clogged, clean it. Gently tap the element by hand to remove excess dust. Clean the paper element by blowing compressed air from inside to outside. Ensure no damage to the paper element. Refill oil bowl with fresh oil, the same grade of oil used for engine. The oil is to be filled only up to the mark which is indicated on the oil bowl. Fit the lower wire mesh element in the oil bowl. Refit the rubber ring. If required, replace it. Sealing ring between upper and lower wire mesh to be fitted without fail. Replace the rubber ring if deformed or damaged. ثانيا تراكم الرواسب الكربونية الزائدة كربون ديبوزيت. تعد الرواسب الكربونية في محركات الديزل سببا رئيسيا للدخان الأسود الذي تشتهر به، لأن محركات الديزل تحتاج إلى سحب كميات كبيرة من الهواء لكي تعمل بكفاءة عالية، ومرور الوقت تتراكم الرواسب على صمام السحب لإنتاج فالف، فتمتص الرواسب رذاذ الحاقن فلا يتم الاحتراق الكامل، ولا غرفة الاحتراق الكومبشن تشامبر فيمكن أن يحدث الانفجار بسبب هذه الزيادة، وعلى الحاقن انجكتور مما يقيد تدفق الوقود الخارج من الحاقن كما بالشكل. وعموما الترسبات الكربونية تحد من تدفق الهواء فيحدث احتراق غير كامل ويتكون الدخان الأسود الذي يؤثر على أداء محرك الديزل. ثالثا من أسباب الدخان الأسود حساس تدفق الهواء الماس اير فلو سنسور MAF، هو أحد مكونات الرئيسية لنظام حقن الوقود الإلكتروني في المحرك، ويتم تثبيته بين مرشح الهواء ومنفولت سحب الهواء للمحرك. ويقيس حساس تدفق الهواء كمية الهواء الإير الداخل إلى المحرك أو كتلة تدفق الهواء.
يمكن أن يتراكم الترسبات الكربونية كربون ديبوزيت بحساس تدفق الهواء أو يتلف. عند حدوث ذلك تتلقى وحدة تحكم إلكترونية كنترول يونت معلومات خاطئة عن تدفق الهواء فتؤدي إلى احتراق غير كامل بشكل غير صحيح. يمكن أن يؤدي هذا إلى دخان أسود. أما السبب الرابع فهو صمام تدوير غازات العادم Exhaust Gas Recirculation (ERG). هي طريقة للتحكم في انبعاثات أكاسيد النيتروجين التي يتم إنتاجها أثناء عملية الاحتراق. فعندما يتحد الهواء مع الوقود ويشتعل داخل غرفة الاحتراق تزداد درجة الحرارة وتنتج انبعاثات أكاسيد النيتروجين. يعمل نظام ERG عن طريق إعادة جزء صغير من غازات العادم إلى المحرك ثم إلى غرفة الاحتراق من خلال مانيفولت السحب، مما يقلل درجات حرارة الاحتراق وبالتالي يقلل من كمية أكسيد النيتروجين المبعثة. انسداد ERG هو سبب خروج الدخان الأسود من العادم بالإضافة إلى زيادة استهلاك الوقود أو انخفاض الأداء. نود التنويه إلى أنه من أسباب حدوث الدخان الأسود كذلك أي تقديم في توقيت الصمامات Advanced Valve Timing أو تقديم في خلوص التكيهات Advanced Valve Clearance، بمعنى أن خلوص التكيهات صغير Small Valve Tappet Clearance، فتؤدي إلى فترة الإعاقة تكون صغيرة Small Ignition Delay Period، فيحدث الاحتراق الغير كامل Incomplete Combustion ثم يحدث دخان أسود Black Smoke.